هاي منين جيت انت؟ من نابل. ايش معناتها 3D؟ ثلاثية الأبعاد الراو. ايش معناتها؟ فسر لي اكثر. الراو المباراة كأننا نتفرجوا فيها قدامنا. Our heads are lifting as we lose our inhibition. Partie سمحة ياسر وراونا بالكدا بالكدا. شنو ال sensation تو انت premier rang، donc ال sensation 3D، احكي لي. صدقني الفوفوزيلا اللي يعمل بها قريب تخرج لك من l'écran. Techniquement اسبانيا خير، ممكن تربح. شنو يفرق ما بين 3D والعادي؟ تفرق كبير ياسر، فرق كبير ياسر. معناتها هكا تحس مع روحك معهم تكور، معناتها تحس مع خير تدخل في الاستاد معناتها. ياسر تحفونا. فما الكرة خرجت يا اخي، معظم باش يشدوها. وانتم normalement تتبعوا الكره ولا juste؟ لا لا لا، pas du tout، جملة. مع انا ما عندي في 3D الكرة، اما juste جيت باش نتفرج مع نشوف sensation جديدة. وتوا ça y est تغرمت توا ولا 4-0؟ À chaque fois فما 3D، à chaque fois تغرم. Oh.